عليكم كديري لاباس عليكم كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا ساتنو في الفيديو الوغ لا فيديو ديال اليوم كيف ما سبق ليا وخدمت معكم ديجا بديت معكم في لوفر ديال كانديد ديال دوزيام اني باكالوريا و سي ديال لي زيلاف ديال باك ليبر اليوم ان شاء الله ديجا خدمت معكم لا فيش دو ليكتور ديال لوفر اليوم ان شاء الله اون فا ترافايي انصامبل لهاد لي بيرسوناج ديال لوفر كامله كو سو سوا لي بيرسوناج برينسيبو او بيان لي بيرسوناج سيكوندير غادي نبدا معكم ان شاء الله بلو بلو برينسيبال لو بيرسوناج يعني لو ايرو من هذا الشخصيه الاكثر اهميه للشخصيه الاقل اهميه ولا الاقل دور في لوفر ديال كانديد او لوبتيميزم نبداو ان شاء الله على بركه الله ديجا كتبت لكم على كانديد وعلى كونيغوند لو طابلو عندي صغير غادي نبقى اشاك فوا كنمسح وكنكتب كل شخصيه او لا جوج شخصيات او لا حتى ثلاثه بوحديتهم ونقرا لكم ونشرح لكم كل شخصيه شنو الدور ديالها في لوفر وشكون هي وكاع المعلومات الخاصه بهم ان شاء الله هاد لا فيديو غادي تكون مهمه بزاف بالنسبه لكم نتوما كو سو سوا اصحاب الباك المتمدرسين او الاحرار كيف ما قلت لكم يعني فيها معلومات مهمه بزاف بالنسبه للثانيه بكالوريا واخا ما عندكمش الفرنسي واخا دوزتو تهنيتو منها في الجهوي يعني في بروميير اني بكالوريا ولكن ما تنساوش راه عندكم النقطه ديال المراقبه المستمره كدوزوا هذا الفروض ديال الفرنسيه في القسم والمراقبه المستمره واحد النقطه اللي مهمه بزاف ما خصناش نتسامحوا فيها اولا نرخيو فيها نقولوا صافي دوزنا الجهوي صافي ما عندنا ما نديرو بالفرنسيه لا خاصنا نعاودو نخدمو باش نريكيبيريو داكشي اللي ضاع علينا بالنسبه للناس اللي ما توفقوش وما جابوش دي بون نوت في البروميير اني بكالوريا الوغ ما نطولش بزاف الهضره نبداو على بركه الله اول شخصيه عندنا في لوفر هي شخصيه ديال كانديد بيان ايفيدامون لوفر سميتها كانديد او لوبتيميزم كانديد سي ان برينوم دون بيرسوناج اي لوبتيميزم سي ان ادفيرب او بيان هي واحد الصفه اللي هي كتعني لنا التفاؤل لوبتيميزم هو التفاؤل لوبتيميست هو شخص متفائل المتفائل هي الاوبتيميست والاوبتيميزم هو التفاؤل ان شاء الله غادي نخدم معكم اون اوتر فيديو على العنوان شنو كيعني وعلى الكونت فيلوزوفيك او بيان اي بيان سور لو كونت تراديسيونيل وشنو هو الفرق بيناتهم شنو الفرق بين ان كونت تراديسيونيل اي ان كونت فيلوزوفيك في اون اوتر فيديو ان شاء الله المهم كانديد C'est un jeune garçon, bâtard, âgé de 17 ans, naïf, vit au château de Tindertintor, en Westphalie. Élevé par le professeur Pangloss, il croit toujours à la philosophie de son maître. Entre parenthèses, tout va pour le mieux dans les meilleurs des mondes possibles. Amoureux de Cunégonde, la fille du baron, il se fait chasser par ce dernier après qu'il le surprit en train d'embrasser sa fille Cunégonde. Alors, blarbia, comme on dit, c'est un jeune garçon ou bien un homme ou bien un jeune garçon bâtard هو لقيط يعني هو عبارة عن طفل لقيط يعني انتاج ديال واحد لا رولاسيون اللي ماشي اون رولاسيون هادي كيقولها علاقة غير شرعية يعني الام ديالو حملت به مع واحد الشخص عن طريق اون رولاسيون هادي علاقه غير شرعيه مهم بطاغ هي لقيط يعني كيف ما كنقولوا حنا بالعربيه مزهره اجي دو 17 ans عنده 17 سنه نايف نيه واحد الشخص اللي نيه في او شاتو دو تاندرتانتروخ هو كيعيش في لو شاتو ديال تاندرتانتروخ كيف ما ديجا سبق ليا قلت لكم في لافيش دو ليكتور هاد لو شاتو هاد لو بالي ديال تاندرتانتروخ كاين في واحد لا فيل اللي سميتها ويستفالي élevé par le professeur Pangloss. هو تلميذ ديال واحد لو بروفيسور سميتو بانغلوس اللي غادي نشوفوه توت الوغ. Il croit toujours à la philosophie de son maître. هو دائما
كونديد كيامن بزاف بالفلسفه ديال هذاك لو ميتر ديالو اللي هو بانغلوس. وهاد الفلسفه ديال بانغلوس شنو كتقول؟ كتقول انه كل شيء غادي يكون غادي نحو الاحسن في هذا العالم. يعني هو شخص متفائل وكينشر الفلسفه اولا العلم الفلسفي ديالو بطريقه التفاؤل، وكيخلي الناس اللي دايرين به كاملين كي يعتقدوا بهاد الاعتقادات ديالو. وكونديد واحد من بين هاد الاشخاص. C'est un amoureux de Cunégonde. Amoureux de Cunégonde, c'est à la Candide, bien évidemment, mais c'est la Pangloss. Il y a le Habib de Cunégonde, qui est la fille de Baron. Il y a l'Ibna de Baron. On va voir la personne, le personnage de Baron. Il se fait chasser par ce dernier. Il a Jerali, ou la Toreda. Par ce dernier, ni Toreda min qibel had le dernier li huwa le baron. Le baron trad Candide après qu'il le surprit en train d'embrasser sa fille Cunégonde. Min ba'd ma haslo baron, ma baron hasal hasal Candide en train de d'embrasser Cunégonde li hiya la fille dialu. Ni haslhom bjouj en train de s'embrasser, ni kitbadlo el qubel ou jarra ala Candide. Alors Cunégonde, c'est la fille du baron, il y a Ibnette le baron. C'est une jeune fille âgée aussi de 17 ans, Tahiyenda Sbatash Lham. Et là, elle est l'amoureuse de Candide, il y a la habiba d'elle Candide. هادو هما المعلومات العامين ولا الرئيسيين اللي نقدروا نعرفوا على هاد لي دو بيرسوناج. ندوزو دابا لي زوطخ بيرسوناج حتى هما تشوفوا شكون هما واشنو كيديروا، شنو هو لو رول ديالهم في لافا. Alors, tout d'abord, les autres personnages, les humains, Pangloss, le maître, Candide. C'est le maître ou bien le précepteur de Candide, et le représentant de la philosophie de l'optimisme. Le maître, Candide. Le baron. L'oncle de Candide, je ne vous ai pas dit que Candide est le baron. Yani Cunégonde est Bint Khalo. Donc une relation de cousine. C'est son cousin, le baron. C'est l'oncle de Candide et le père de Cunégonde. La baronne, c'est la femme de baron et la mère de Cunégonde. Qui est le baron et la baronne. Zouja dit le baron, smitha la baronne. Mais c'est smitha ou lakin hada la qabdiya. Pala gilti huma le moulouk, pala gilti le roi et la prince et la princesse. Pala. Le fils du baron, ibn dit le baron, il n'a pas de prénom, mais a tenu jouhad chi ism, qui goulouliré le fils du baron. Il ne joue pas un grand rôle dans l'œuvre, mais il joue un rôle كبير في l'œuvre. Il a تقريبا لي ميم ديفو ديال الاب ديالو حتى هو متكبر ومتسلط. Il sera tué par Candide parce qu'il s'oppose au mariage de Candide et Cunégonde. من بعد Candide غيقتلو حيت كيرفض الزواج ديالو من الاخت ديالو Cunégonde. Martin, c'est un homme savant. Il est l'opposé de Pangloss parce qu'il est un philosophe très pessimiste. Et il est devenu le compagnon de Candide après la rencontre. Martin هو واحد الانسان عالم ولكن هو العكس ديال بانغلوس. بانغلوس كي امن بالفلسفه ديال التفاؤل، alors que Martin كي امن بالفلسفه ديال التشاؤم pessimiste. و غادي يتلاقى غيولي هو الرفيق ديال كانديد من بعد ما غادي يتلاقاو في لو فواياج ديال كانديد. لا فيي سي اون فام اجي. لا فيي هي واحد المراه عجوز. سي اون فام اجي. Il recueille, ماشي كيبان لكم لالا، il recueille كانديد pour l'aider. هي غادي تلاقى بكانديد وغتستقبلو عندها باش تعاونو. من بعد غادي نشرح لكم هادشي. اي Elle a un passé douloureux, elle a un passé douloureux, elle a un passé douloureux. Je ne les autres personnages. Alors, ce qu'on a dit, c'est les personnages. C'est Kakambo. Kakambo, c'est un homme très actif. C'est le valet de Candide et l'accompagne dans son voyage. Il a un personnage qui est actif, qui achète beaucoup. Et il a un khadim de Candide et il a un peu de safar de Candide. Kina Paquette, c'est la femme de chambre du palais.
هي السيدة اللي كتجمع الغرف وكت بحال قلتي الخادمة ديال لو بالي اي اوسي لا مونت دو بونغلوس دو بونغلوس يعني عندها اون ريلاسيون تا هي غير شرعية مع بونغلوس هي الحبيبة او العاشقة ديال بونغلوس اللي هو لو ماتر ديال كانديد كاين بوكوكورونت اللي هو سي ان نوم سافون حتى هو كاين فلور اوكي جاك لانا بارتيست C'est un commerçant hollandais ou un tajir hollandais et c'est un homme très généreux ou un insan karim jiddan معروف بالكرم ديالو حتى هو غتكون عنده une relation avec Candide غادي يتلاقى به هو بونغلوس alors هادو هما les personnages تقريبا كاملين اللي كاينين ف ماشي تقريبا مي هما هادو اللي كاينين في لافغ ديال كانديد او لوبتيميزم ديال فولتير جيسبر ينفعكم هاد المعلومات وينفعكم مهم تقدروا تستافدوا منهم جيسبر تكونوا وقفتوا لا فيديو وكتبتوا الا كانت كاتب عليكم الكتابه ديالي شوي ديزولي لما كانتش كتبان ولا خطي ماشي هو هذاك وسي بيان على الصوت الا كان ناقص حيت بنتي كتكون ناعسه حتى كتنعس عاد كنسجل لكم ان فيديو وسمحوا لي حيت كنتعطل عليكم بزاف راكم عارفين راه غير يعني الشطنا والوقت ما كيكونش عندي باش انا نصور مي جوي ساي باش انا نصور لكم اكثر واكثر ان شاء الله الوغ هذا ما كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم كنتمنى اعجابكم خليو لي توجور و كومونتير لتحت ابوناو الى كنتو مازال جداد و بيان سور الى بغيتو تابعوني على انستغرام اللي غنخليه لكم حتى هو هنايا وفي صندوق الوصف تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله السلام عليكم.